Happy New، ونحضر لكم أكلة الكشك على لحمة من أطيب الأكلات. زيت الزيتون، بصل، لية غنم، فيكم تحطوا لحمة، أنا بفضل أعملها بس بلية. برجع بقول لكم فيكم تحطوا لحمة خشنة، لحمة ناعمة، لحمة أصغر من راس العصفور، شو بدكم إياه. من بعد ما استوت اللي والبصل بحط 4 معالق كشك، بنخليهم يتشمعوا مع بعض قبل ما ببلش نزيد المي بالتدريج. مثل ما شايفين دهنة الخروف مع زيت الزيتون مع البصلة، وهيدي النتيجة النهائية. وألف صحة للجميع من مأكولات لبنان الأصيل.